السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. غادي ندير معكم واحد الكيكه كتصلح للمناسبات او الاعياد ديال الميلاد. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. غادي ندير معكم الجينواز اللي كندير انا ديما، وغادي نحط لكم المقادير وغادي نقول لكم المقادير نيشان، وغادي نخليكم مع الفيديو واللقطات ديال الفيديو، حيت اصلا درت معكم شحال من مره الجينواز وكيفاش كنعتمدها. غير هاد المره درت معها الشوكولات. هنا 200 غرام ديال السكر سنيده، وستة البيضات، فانيلا وخماره 6 غرام فيها، وكنحتاجو الدقيق 180 غرام، وهنايا 20 غرام ديال الكاكاو. وكما ديما كناخذوا بول وكنفصلوا الصفر عن البياض وكنطلعوا البياض بوحدو، ومن بعد المهم غادي تشوفوا كلشي على عينيكم. غنكمل معكم نيشان حيت مع درت معكم الجينواز شحال من مره. المهم كنطلعوا البيض حتى كيولي بحال الثلج، ومن بعد كنزيدوا السكر تدريجيا، وملي كنزيدوا السكر تدريجيا كنكملوا مع نزيدوا الصفر وحده بوحده، ومن بعد كنديروا الدقيق مغربل مع الكاكاو و6 غرام ديال الخماره. ملي كنديروا الدقيق كنحاولوا ما امكننا نطلعوا الدقيق، كنحركوا ايدينا من التحت للفوق باش ما ينزلش لينا داك البيض، حيت من هنايا كتبدا الجينواز. باش تصايب لينا ما كنحركوش بالزربه وما كنحركوش من الفوق لتحت، كنمشيو على اتجاه واحد حتى كيدخل داك الدقيق في البيض، وما نخليوش البيض يهبط نهائيا. وكنفرشوها في الطاوه ديال الفرن، وكما ديما العافيه تكون الفران يكون سخون قبل، وتقريبا 15 دقيقه في الفران. في الفران شاعل من الفوق ولتحت، ما يكونش العافيه مجهده، ما تكونش العافيه مجهده، تكون متوسطه. وكنخليوها 15 دقيقه ماكسيموم حتى 20 دقيقه، ونخرجوها من الفران ونخليكم مع مقتطفات ديال الفيديو.
هنا بعد ما كندخلو الدقيق في الخليط، كناخدو ورق الزبدة وتنقدو فيها الخليط ديالنا على شكل متساوي، نحرصوا على انه يكون متساوي، ومن بعد تنسوسوه واحد بشويه وندخلوها الفران. وغادي نوجدوا ان شاء الله معكم الكاناش. كناخدو 100 غرام كريم فريش او الكريمه، وتناخدو نوعيه جيده ديال الشوكولات اللي هو الشوكولات الاسود، نوعيه جيده 72%. تنسخنوا الكريمه فوق البوطه حتى كتسخن مزيان. المهم ما تغلى تسخن، ما تغليوهاش بزاف حيت غادي تولي تاني خاسره لكم. وغادي نقطعوا داك الشوكولاط على طريفات صغار، وكناخذوها وكنديروها في الكريم فريش اللي سخونه، وكنخليوه بحال هاد الطريقه، ما نحركوهاش تقريبا شي 2 دقائق حتى 3. من بعد ونحركوها وندخلوها الثلاجه ليله كامله او 2 سوايع. المهم تجمد لينا مزيان، ومن المفضل انه تكون ليله كامله كتكون زوينه. كنحركوها كما كتشوفوا بحال هاد الطريقه. من بعد كناخذوا السلوفان وكنديروها على الوجه ديالها، كنغطيوها مزيان، كنغطيوها بهاد الطريقه اللي كتشوفوا. ما خصش الهواء يدخل ليها نهائيا، وندخلوها الثلاجه ليله كامله او ساعتين كما قلت لكم. انا بعد ما خليتها ليله كامله كما كتشوفوا، شوفوا كيفاش كتجي قاصحه وكتكون ما قاصحه لديك الدرجه، وما كتكونش تاني مرخوفه لديك الدرجه. المهم تكون بحال هاد الطريقه اللي كتشوفوا. ومن بعد كناخذ منها جوج معالق كبار باش من بعد نديرو بها الكلاصاج من الفوق ديال الطورطه ديالنا. هيا تمسح ليا البلاصه فاش انا درت الكريم فريش، سمحوا لي درت هنايا، راه كنوريكم من بعد ما لاحظت ان الفيديو ديالي مشى. كنديروا تقريبا 300 غرام ديال الكريمه، وكنخلطوا غير واحد شويه، ما نكثروش في الخلاط حيت هي دغيا كتجمد، دغيا كيجمد تقريبا ما نفوتوا فيها حتى دقيقه هكايا. نخلطوها بالخلاط الكهربائي غير واحد شويه وصافي، كنسقاو عليها حيت هي دغيا كتجمع راسها غير شويه وصافي. وكنحيدو كما كتبان لينا راس طلعت صافي، كنحيدو الطرب ها هو كما كتشوفوا. المهم الكريمه من الاحسن انكم ما تطلعوهاش بزاف، غير واحد شويه صافي كتسكاو عليها. هنا بعد ما طابت لنا الجينواز كما كتشوفوا، كنقطعوها على القياس اللي بغينا حنا. انا هنا قطعتها على مربع، غادي نبدا نمونطي معكم. خديت هنايا 100 غرام ديال الماء و50 غرام ديال سكر سنيده وواحد الحامضه، وغادي نبدا نسقيها بهذه الطريقه. كتسقيو الجينواز ديالكم باش ما تنشفش لكم. بعد ما سقيتها كنديروا الكريمه، كنقدوها على الجينواز اللي سقينا. هاهي بعد ما قديتها درت الطبقه الثانيه حتى هي سقيتها ودرت الكريمه، نفس العمليه كتعاود. من بعد ملي كنقادو الكريمه تنزيدو طبقه ثالثه وتنسقيوها مره اخرى، وكنديروا ثاني الكريمه. انا هنايا درت 4 طبقات. ومن بعد كناخذوا الكريمه اللي بقات لينا كنزيدوا ليها شويه الحليب، غير ما نجريوهاش بزاف بحال هذا القوام اللي كتشوفوا، حيت كنبغيو نمونطيو بها الفوق ديال الطورطه ديالنا. ومن بعد
ملي كنقادوه مزيان ندخلوها للثلاجة شي 4 السوايع، الا بغيتو ليله كامله ماشي مشكل. ها هي بعد ما قضيناها كندخلوها للثلاجة. انا دخلتها هنايا شي 4 السوايع للثلاجة. ملي بردات ها هي كما كتشوفوا بردات، جيت تنزيد ليها الكريمه تاني من الفوق باش نقدوها مزيان كما كتشوفوا من الجناب من الفوق كلشي. ونخليكم مع مقتطفات ديال الفيديو. بعد ما قديناها من الفوق غادي ناخدو الشوكولات، داك الشوكولات اللي كنا حيدنا ذوبناه واحد شويه وغادي نديروها من الجناب. هنايا خديت انا ابره، ممكن البوش، ممكن اي حاجه تستعملوها. كنديروا بحال الدميعات من الجناب. من بعد كناخدو الكريمه كنديروا الوريضات كما بغيتو. انا هنايا دورتهم بحال هاد الطريقه اللي كتشوفوا بحال الورده. كما كتشوفوا كتزينوها كما بغيتو، لكم الاختيار. من بعد كناخدو داك الشكلاط وذوبناه في حمام مائي، كنزيدو ليه شويه ديال الحليب كندوبوه وتنديرو معاه واحد المعلقه صغيره ديال الزبده، وكنجيو نكبو من الفوق كما كتشوفوا. تخليوها واحد شويه يكون جاري ماشي بزاف بطبيعه الحال، خصو يكون تاني ما يسيحش لينا بزاف، ما يسيحش لينا جناب ولا شي حاجه. المهم بحال الطريقه اللي كتشوفوا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هاي الطورطه ديالنا كتصلح هكايا لاي مناسبه اللي بغيتو. من بعد هنايا درت ليها واحد شويه ديال الشوكولاط من الفوق، شوكولاط بسكوي. ممكن تزينوها لي بيبي شوكولا اللي بغيتو، اللي جات لكم على خاطركم تزينوا بها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسوناش من اللايك ديالكم والدعم والاشتراك وشي كومنتير يكون زوين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.